Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Voilà, je suis de retour. طلعت عليكم شي شويه مي والله الا غير معجري عليا نجري عليك. دونك فوالا جات لكم اليوم بان نوفو سوجي اللي فريمون مهم بزاف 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 في الحياه ديال الانسان. ان سوجي اللي غادي يديفلوبي لكم شحال من حاجه في نهاركم، في سيمانتكم، في الشهر، في كل شيء. دونك اليوم غادي نهضروا على كيفاش دوز لو ماتان ديالك بواحد الطريقه صحيحه اللي غادي تخلي لك النهار ديالك يدوز افيكاس، بلان دينيرجي، فيه لينيرجي اي تو، وتقدر تحقق فيه لي زوبجيكتيف ديالك وتقدر دير فيه اي حاجه بغيتيها. اليوم غادي نهضروا على واحد 7 ديال لي باردون 6 ديال لي زاستوس اللي الا تبعتيهم والا درتيهم هما دي تروك لي فريمون سامبل سي ريان اللي يقدر يكون واحد كيديرهم غير هو ما كيديرش داكشي منظم اولا ما كيديرهمش كاملين ايتو. دونك غنعطيكم بحال داك لو بوين دو ديبار ديال النهار ديالك، كيفاش دوز هذاك لو ديبار ديال النهار ديالك باش تقدر دوز اون بون جورني، دوز نهار مزيان اللي افيكاس اللي غتقدر دير فيه شحال من حاجه، ماشي نهار ها هو دايز وصافي. بحال كنقولوا الفطور، حنا لو كور ديالنا باش كيدوز نهار زوين، باش كتكون فيه باش كندوزو نهار بانرجي زوينه، ما كتجيناش سخفه، ما كتجيناش الدوخه ايتو. كيقول لك خصك تفطر فطور زوين اللي متوازن، وابخي الغداء والغوتي والعشاء ماشي مشكل. سي لا ميم شوز، هاد لي زاستوس، هاد 6 ديال لي زاستوس اللي غادي نعطيكم سي لا ميم شوز، غير هي ماشي كوتي ديال الماكله، ماشي من ناحيه ديال كيفاش تاكل ولا هذا، مي من ناحيه ديال لي زاكت ديال شنو غادي دير في الصباح ديالك فاش تفيق، باش تقدر دوز اون بون جورني اللي افيكاس، اللي فريمون تخرج بواحد لو ريزولطا في الاخر ديال النهار. ماشي غير حيتاش نعطيكم ان اكزامبل. كتنوض الصباح كيتونيك الغيبي مع 6 الصباح ولا مع 7، سا ديبون كل واحد معيش كيفيق. كتبدا طفيه واحد 3 ولا 4 المرات، كتضيع غير في كيلكو مينوت، زعما راه ماشي كتزيد تنعس واحد الساعه ولا هذا، ماكسيموم كتزيد واحد 15 مينوت. راه هذه الا انت فريمون طلتي في النعاس بزاف، لان الصباح كيكون ضيق. راكم عارفين ملي كتكون تابعك شي حاجه خدام ولا قاري ولا هذا، الصباح راه منين كدير الغيبي حنا اصلا بطبيعتنا كنديروه في داك اخر لحظه. هادشي هو اللي كيخرج لينا على النهار. كدير لو غيبي معطل ديجا، كتنوض كتبقى ما قادرش تفيق الصباح، قطع وعاود رجع ناس دقيقه جوج عاود صوني، كتنوض حتى لاخر لحظه، كتجري كتلبس عليك، كتمشي كتجري كتوصل للخدمه ولا القرايه، توصل اما في الوقت بيل بوال اولا كتوصل معطل. ما انت فاطر، ما انت شارب قهوتك، اللي بالنسبه للناس اللي كيشربوا القهوه ولا اتاي باش يقدروا يحلوا عينيهم، ما فريمون ما درتي حتى شي حاجه باش انا لو كور ديالك والعقل ديالك يقدروا يفيقوا باش سوا يبداو لا جورني ديالهم ديال القرايه ويصعبوا داكشي اللي غادي يقراو هذا، اولا الناس اللي خدامين باش يقدروا يعرفوا شنو كيديروا في خدمتهم، يحلوا عينيهم الا عندهم شي ريونيون كيفاش يتانتيغراو فيها ايتو. وهكذا كيدوز لك النهار ديالك فريمون، حيت لو ديبار بديتيه اصلا مرون، كيدوز لك النهار كامل كتسنى غير وقتاش يسالي داك النهار باش تمشي للدار ترتاح. كتدخل للدار، كتمشي اللي عنده شي شغالات راه كيقضيهم، وابخي تمشي تشد شي سيري ولا شي حاجه سوا ديزون، راك كتمشي تفوج على راسك، الوغ كنت راه كتزيد تضيع في الوقت، كتنعس كاو تكنيك وكتنوض الصباح. وهكذا نفس الروتين كيتعاود كل نهار، نفس الروتين كيتعاود كل نهار. كدوز اون سيمين هكا، كيدوز ان موا بحال هكا، كيدوز العام ديالك كامل بحال هكا. كتحس بالحياه ديالك ممله، ما كتقدر دير فيها حتى شي حاجه بيرسونيل، ما كتقدر دير فيها حتى شي حاجه لراسك تفوج بها اولا هذا، وكتحس براسك مخشي في واحد لا روتين، واحد الدوامه اللي ما غاديش اللي بدات تقدر تكرهك في حياتك، في قرايتك، في خدمتك ايتو. دونك الحل لهذا الشيء هذا باش الواحد ما يطيحش في هذا المشكل هذا شنو هو؟ بعد الصباح ما يعمرش الواحد لو ريفي ديالو داك الوقيته بيل بوال ديال غير خصو يفيق يلبس كيجري يمشي. ديما ديري شي شويه ديال الوقت قدامك، واخا ان دوميير تزيديها قبل، واخا غير 20 مينوت، المهم اللي نقصتيه راه مزيان، راه غينفعك باش تقدري ديري كلكو تروك اللي فريمون. هادشي اللي غنقول لك والله الا سي بانال، مي مع الوقت نهار على نهار غادي تحسوا بلا ديفيرونس ما بين كيفاش الواحد كيفيق حتى الاخر لحظه، وما بين الواحد من كيفيق قبل الوقت شي شويه. دونك الواحد منين غادي يفيق دابا، انا هادشي اللي كنقول لكم البنات بعدا راه ماشي جايباه زعما من راسي ولا شي حاجه اللي اكتشفتها غير بوحدي ولا هذا. هذه راه واحد دخلت كنت كنقرا دي ليفر، وكنت كنسمع الناس، واحد الكاتبين وهذا في انترنت، هما اللي لقيت لا بلوبار كيقولوا هذا الشيء اللي جيت نوصل لكم انا اليوم. كيما استفدت منهم بغيت نفيدكم معايا باش
باش كل واحد يستافد حتى هو من نهارو. دونك هذا واحد العالم اللي سميتو هال إلغود. انا راه جي نوتي لي بوين اللي مهمين في هذا لو سوجي هذا باش ما ننسى حتى شي حاجه ما نقولهاش لكم. دونك هذا سميتو هال إلغود كان قال لنا واحد اون فراز اللي كتقول لايف سيفرز. دونك هاد لايف سيفرز غادي نشدو سيفرز فيها دي الفابي اللي هما اس ا في او ار اس ياك. غنشدو باغ اكزومبل اس شنو انا بها سيلانس. اللي شنو هو لو سيلانس؟ لو سيلانس هو انك الصباح منين تفيق ماشي تنوض كتجري ما عارفش راسك من رجليك وتخرج كتجري وما عارفش لا شنو لبستي لا شنو كليتي لا شنو هزيتي حتى شي حاجه. منين تفيق الصباح لو كور ديالنا ولو سيرفو ديالنا العقل ديالنا محتاج لواحد لو مومون ديال لو سيلانس تجلس تكونسونطرا مع راسك. كل واحد هذاك لو سيلانس فين كيلقاه؟ كاين اللي غادي يخرج يمشي يشوف الشمس كطلع، كاين اللي غادي يخرج يشم شويه ديال الهواء. راه ماشي كنقول لك صباح ساعه ولا هذا اللي غادي تضيعي في هذا الشيء، غير كيلكو مينوت زعما 1 مينوت 2 مينوت 3 مينوت ماكسيموم. كاين اللي غادي يمشي حنا كدوله اسلاميه هاد لو سيلونس هذا تقدر تمشي ديرو في الصلاه ديال الصباح ديالك، تنوض الصباح تمشي تبدا تصلي، راه هذا هو لو مومون ديال لو سيلونس. يعني كيكون فيه ان كالم اللي ماشي كتجري ودرتك فيه. لو مومون ديال السيلونس عاوتاني يقدر يكون في لو ماكياج، منين تدخل دير لي طوال ديالك ايتو تقدر دير لو ماكياج ديالك راك بهدوء، بحال كنقولوا الهدوء لو كالم اللي تقدر تبدا به النهار ديالك. لو ديبار يكون كالم، هذا هو المعنى ديال هذا لو سيلونس اللي قال لنا. دونك الحاجه الثانيه البنات اللي هي الحرف ا اللي هي الافيرماسيون. شنو بغى يقصدنا بافيرماسيون؟ كل واحد فينا عنده شي حاجه في دماغه اللي كتموتيفيه، كل واحد فينا عنده اهداف بغى يوصل ليهم، كل واحد فينا عنده كل واحد فريمون عنده شي حاجه في راسو، دي فراز هادو اللي يقدروا يموتيفيوه يطلعوا عليه المورال. الا تفكر شي حاجه باغي يوصل ليها تقدر تفرحو وتموتيفيه يتحرك. دونك اللي بغى يقصدنا بهاد لافيرماسيون هو هادشي هذا. دونك انا منين نسالي من هاد لو مومون ديال لو سيلونس راسي شنو يبقى يدور فيه اوليو باش نقول ويلي عاوتاني انا نصبح بكري عاوتاني لا. نبقى نعاود بيني وبين راسي اون فراز اللي تقدر تموتيفيني. مثلا ان اوبجيكتيف اللي انت دايرو قدامك في حياتك نبقى ندورو في راسي. مثلا قلت مع راسي انا صافي من دابا القدام ما غاديش نكون تخيست، غادي نكون اوغو لان نكون فرحان، لان السعاده والفرح والنشاط كيأثروا على الصحه ديالنا زعما بطريقه مزيانه اللي يخليو الصحه ديالنا مزيانه وهكذا. يعني بينك وبين راسك قتعاود اون فراز اللي هي بيان سور اللي مزيانه اللي غادي تموتيفيك، اللي ماشي شي حاجه اللي غادي ترجع بك اللور عاوتاني. هذه ثاني حاجه. دونك قلنا الاس وقلنا الا. موراها كاين في اللي هي فيزواليزاسيون. شنو هي فيزواليزاسيون بالنسبه لهذا الموضوع حنا اللي كنهضروا فيه؟ هو المعنى ديالها راه باين من لو مو بيان سور، مي اللي بغاو يقولوا هو انك فيزواليزي شي حاجه اللي غادي تحققها في هذاك النهار. ماشي انا غادي ندوز نهاري بيتمون عندي خدمه عندي قرايه عندي هذا ونجي وخصني نعس وصافي وهكا وندوز نهاراتي. لا، فيزواليزاسيون باردون هو انني ندير ان اوبجيكتيف اللي غادي ندير نحقق في داك النهار. واخا نقول مع راسي غير غادي نقرا واحد لو ليفر منو غير اون باج، واخا نقول غير واحد، المهم كل واحد ولي زوبجيكتيف ديالو ما يمكنش لي انا ندخل في هاد لي ديتاي. مي ان اوبجيكتيف اللي ان اوبجيكتيف جورنالي اللي بيان سور غادي يولي ان اوبجيكتيف ديال الموا اللي يقدر يكون من هنا عام. كل واحد ولي زوبجيكتيف ديالو، مي نتفكر هذاك الاوبجيكتيف ديالي في الصباح ماشي ننساه. هادشي بالنسبه للفي. او هي اكزرسيس اللي هما لي زيكزارسيس ديال السبور اللي واخا نديرو 5 دقائق راه سي سوفيزون. غير بحال كديماغي لو كور ديالك، بحال الطوموبيل فاش كتجي تحرك الطوموبيل راه كتسخنها. اي حاجه خصها تخدم خصها ديمارات تسخن شي شويه عاد انها تتحرك عاد انها تشد الطريقه. لا ميم شوز لو كور ديالنا ولو سيرفو ديالنا كيخصو ان ديماراج اللي هو واحد كيلكو زيكزارسيس في الصباح. فريمون هزي 2 قرعات الماء وديري بهم غير بحال هكا، حركي العضلات ديال هنا ولا ديري لي زابدو ولا فريمون ان اكزرسيس اللي غيان واللي غادي تفيقي به لو كور ديالك ما يبقاش مرخي حيت راه الليل كامل هو ناعس سي نورمال. ومن مور الاو كاين ار اللي هي اون انجلي ريدين مي اللي هي لا ليكتور. دونك
جو سي كو ماشي الناس كاملين عزيز عليهم القرايه يشدوا واحد الكتاب ان بوكان ويقراوه، جو سي مي ماشي ضروري تشدي ان ليفر ولا تشدي شي رومان ولا شي حاجه وتجلسي تقراي فيها. كل واحد وكيفاش كيقدر ياكسبتي يعمر راسو بلي زانفورماسيون. حيت هو شنو بغى يقول لنا من هنا هو ان راسك ما تخليهش النهار كامل ما تزيد فيه حتى شي انفورماسيون. اللي بغى يقول هو يكون عندك كل نهار تزيد شي انفورماسيون في راسك. كاين اللي كيستوعب بالقرايه، كاين اللي كيستوعب بالسمع. دونك انت تقدري ديري غير ايكوتور دي ايكوتور في ودنيك ديال شي واحد كيهضر بشي لانغ تعلميها، شي واحد كيعطينا شي افكار للحياه ديالنا صافي ناخذ منه معلومه. انا ناخذ معلومه واحده في النهار غنزيدها في راسي، المهم في الاخر ديال داك النهار كنكون استفدت واحد الحاجه. واخر حاجه البنات اللي هي الاس اللي هي ليكريتور اللي قال لنا فيها اننا نكتبوا. بيان سور حنا ماشي كلنا شعراء وكتاب باش ان غادي نشدو نبقاو نكتبوا هادشي غادي نديروه في الصباح، لا. اللي قصد بها هو ان في لافان ديال لا جورني ديالك منين دوز نهار كامل تجي. وحنا معروف ان واحد لو كاي كنكتبوا فيه كيقول لك مذكراتي ولا شي حاجه بحال هكا. اللي معروف في هذا الكتاب هذا هو اننا كنكتبوا فيه الخايب والزوين، ذكريات الانسان في الطفوله ديالو منين كبر وهذا. مي لو كونترير ماشي هادشي اللي خصو يكون. ان كاي اللي غادي تكون كتكتب فيه مثالي النهار ديالك، كتب في هذاك لو كاي داكشي اللي داز زوين في نهارك، اللي منين غادي يجي واحد النهار وترجع تقراه غادي يموتيفيك. غادي تلقى راسك باغ اكزومبل كتبتي شي حاجه تمنيتيها ولا كنتي فرحان انك درتي منها واخا غير واحد شي شويه، وتلقى راسك مثلا داك النهار اللي شديتي داك الكتاب بديتي كتقراه وصلتي ليها وفتيها وبداو عندك دي زوبجيكتيف اخرين ولا شي حاجه بحال هكا. اولا تقرا وتقول كانوا عندي دي موتيفاسيون صغار الحمد لله حققتهم ووصلت لدابا المكبر. المهم داك لو كاي تكون كتب فيه لي سوفونير زوينين، داكشي اللي دازلك في نهارك زوين ماشي خايب. دونك اون جينيرال سي سا البنات. هادو هما لي زاستوس اللي بغيت نقول لكم. سي ديال لي زاستوس اللي هما SAVER اللي هو لو سيلانس، يعني الواحد الصباح ينوض يصلي يدير ان ماكياج ولا هكا شي حاجه اللي كالم اللي غادي يبدا النهار ديالو بلو كالم. لافيرماسيون اللي هي راسك يكونوا كيدوروا فيه دي فراز اللي هما غادي يموتيفيوك، اللي غادي يعطيوك الانرجي ماشي افكار سيئه، يعني وبقى تعاودهم بين راسك. الفي اللي هي الفيزواليزاسيون، يعني لوبجيكتيف ديالك تخليه بين عينيك ما تنساهش ديما كل صباح تفكروا. دير ان اوبجيكتيف ديال النهار و ابري لوبجيكتيف ديال النهار. لوبجيكتيف ديال النهار بيان سور كيوصلك لي زوبجيكتيف الكبار ديالك. الاو اللي هما لي زيكسيرسيس ديال السبور ضروري دير واحد غير فريمون غير مينيموم بوسيبل، المهم غير باش تفيق لو كور ديالك ولو سيرفو ديالك. الار اللي قلنا هي لا ليكتور اللي هي ماشي فورسيمون ضروري تمشي تقرا، مي تاخذ اون انفورماسيون سوا بالسمع سوا بالكتابه سوا سوا بالقرايه سوا المهم كل واحد وكيفاش كيستوعب. يعني خذ اون انفورماسيون واخا مينيموم وحده في النهار. والاس اللي هي تمشي تكتب داكشي اللي دوزتيه في نهارك زوين، باش ان جور منين تمشي تقرا داكشي يعطيك اون موتيفاسيون وحده اخرى عاوتاني لاوتر شوز. اون جينيرال سيتي سا البنات. جيسبر طبقوا هاد السته ديال لي زاشوس اللي عطيتكم. فريمون سي ريان، راه هادشي كيبان لكم طويل في الهضره، مي منين غادي دير لا براتيك في الصباح راه ميم با 15 مينوت غتلقى راسك درتي هادشي. حيتاش كتنوض كدير لي طواليت ديالك كديرها اي واحد كيديرها. حنا المسلمين راه كنصليو، يعني ها هو لو سيلونس درناه باش غادي تفكر راك خدام، راه كدير شحال من حاجه وانت كتفكر لي زوبجيكتيف ديالك، راك انت خدام كتلبس عليك ولا كتفطر ولا هذا وراك كتفكر كدوز لينيرجي بوزيتيف في راسك. وباش تسمع اون انفورماسيون اللي مزيانه راه ميم با 2 مينوت البنات، راه تليفون ولا فيه كلشي. وليكريتور اللي هي حتى لا فان ديال لا جورني، يعني في الليل منين جيت نعس تكتب في واحد يكون عندك واحد لو كاي كتكتب فيه اي حاجه وصلتي ليها في نهارك، لوبجيكتيف ديالك الزوين اللي وصلتي ليه، شي حاجه زوينه الا دازت في نهارك باش تقدر تعاونك واحد النهار اخر باش انها تموتيفيك. سيتي تو البنات، جيسبر نكون فايتكم شي شويه. انا ما ندخل عليكم حتى شي انفورماسيون، انا حيتاش كنقلب في هذا الشيء عزيز عليا بزاف. دونك فريمون اي انفورماسيون جديده اي حاجه نقدروا نستافدوا منها كاملين راه ما غاديش نخبيها عليكم. دونك جيسبر نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. جو فوز ايم و ا بيانتو. باي باي.